السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا متابعينا. الغذاء قبل الدواء صحة وحياة. حديثنا اليوم سيكون عن بذور الكتان. بذور الكتان ذات اللون البني صغيرة الحجم، ويمكن إيجادها على شكل كبسولات أيضا. إن بذور الكتان تحتوي على فوائد صحية كثيرة جدا، والسبب هو احتواؤها على الألياف، كمية كبيرة من الألياف وأحماض أوميغا 3، فهي إذا متعددة الاستخدامات، خاصة في فقدان الوزن، حيث أنها تعد من أفضل الحبوب التي يمكن أن يتضمنها نظامك الغذائي، حيث أنها غنية بالألياف، بالتالي سوف تجعلك تشعر بالشبع لفترة طويلة، وهذا يساعد على منع شهيتك للطعام. وأثبتت الدراسات إلى أن بذور الكتان يمكن أن تعزز عملية فقدان الوزن لدى الأشخاص الذين يعانون من السمنة. وتشير دراسات أخرى إلى أن تناول بذور الكتان يوميا يساعد في خفض مستوى الكوليسترول الضار في الدم بنسبة 6 إلى 10%. ولأن بذور الكتان غنية بأحماض أوميغا 3، فهي جيدة جدا للحفاظ على صحة القلب وتقليل خطر الإصابة بالتهاب الشرايين والنوبات والسكتة القلبية والدماغية أيضا. وأما للمرضى الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم، فقد أشارت الدراسات إلى أن الأشخاص الذين يتناولون بذور الكتان يوميا لأكثر من 12 أسبوع أصبح ضغط الدم لديهم تحت السيطرة، لأنها غنية بالبوتاسيوم، وهو العنصر الغذائي الذي يساعد في خفض ضغط الدم، أيضا يساعد في تخفيف التوتر. أما لمرضى السكري، فإن تناول قشور بذور الكتان، أي أن تناول بذور الكتان بدون طحنها يوميا يؤدي إلى تحسين مستوى السكر في الدم، خاصة لدى المرضى الذين يعانون من مرض السكري من النوع الثاني. ما هو دور بذور الكتان في الوقاية من السرطان؟ تشير الدراسات الحديثة إلى أن المركبات الموجودة في بذور الكتان قد تحمي من سرطان الثدي بنسبة 20%، والبروستات وسرطان القولون، حيث وجد أن المركبات الموجودة فيها يمكن أن تمنع نمو الأورام. كما أن هذه البذور تعمل على تقليل الالتهاب الذي يؤدي للإصابة بأمراض معينة مثل الربو. ووفقا لدراسات أخرى أثبتت أن بذور الكتان تعمل على تقليل نوبات الهبات الساخنة لدى النساء بعد انقطاع الطمث إلى النصف تقريبا، عند تناولهن لملعقتين كبيرتين من بذور الكتان يوميا، حيث انخفضت شدة هذه الهبات لديهن بنسبة 57%. وأما للذين يعانون من مشاكل في الجهاز الهضمي، فإن خيار استخدام بذور الكتان هو خيار جيد جدا، بسبب احتواء بذور الكتان على نوعين من الألياف الغذائية، القابلة للذوبان والغير القابلة للذوبان، بالتالي تحسين الهضم وتعزيز حركة الأمعاء والتخفيف من الإمساك ومتلازمة القولون العصبي. أما بالنسبة إلى صحة الجلد والبشرة، فبسبب احتواء بذور الكتان على مضادات الأكسدة، فإنها تساعد في الحفاظ على صحة الجلد ومنع ظهور تجاعيد الوجه.
وتشير إحدى الدراسات إلى أن استخدام زيت بذور الكتان موضعيا على الجلد يمكن أن يقلل بشكل كبير من حساسية الجلد والخشونة والقشور، والحفاظ على ترطيب البشرة، والحفاظ أيضا على نعومتها. كما أنه مفيد أيضا لإصلاح الشعر التالف ومنع تساقط الشعر، وأيضا للتخلص من قشرة الرأس، وله استخدامات أيضا في علاج الأكزيما. وأما بالنسبة لطرق استعمال بذور الكتان، فينصح باستخدام بذور الكتان المطحونة بدلا من الحبوب الكاملة، وذلك لسهولة هضمها، ولأن البذور الكاملة قد تعبر خلال الأمعاء دون أن يتم هضمها عند البعض، مما يقلل من درجة الاستفادة منها. ويجب طحن البذور قبل الاستخدام فقط، وتخزن هذه البذور المطحونة في الثلاجة في وعاء محكم الإغلاق ومعتم أيضا. ويمكن استخدام بذور الكتان بعدة طرق، كإضافتها مثلا للمخبوزات عند تحضير الخبز أو الكعك أو بعض أنواع البسكويت. ويمكن استخدام زيت بذور الكتان في السلطات المختلفة. ويمكن استخدامه كبديل للبيض، حيث نجد أن بعض الأشخاص يتجنبون استهلاك البيض بسبب إصابتهم بحساسية تجاهه، لذلك يمكن استخدام بذور الكتان كبديل للبيض في الوصفات التي تتطلب وجود البيض كمادة تساعد على التماسك، عن طريق خلط ملعقة طعام من بذور الكتان مع 3 ملاعق طعام من الماء، وتركها مدة 2 أو 3 دقائق ليصبح بعدها المزيج مشابها للهلام. ويمكن إضافته حينها إلى الوصفات بنفس طريقة إضافة البيض. أما عن أفضل طريقة لاستخدام بذور الكتان لتقليل الوزن، فهي عن طريق إضافة ملعقة من بذور الكتان إلى كوب من اللبن وإضافة عصير نصف ليمونة، وتناوله في المساء قبل النوم، ثم شرب كوبين من الماء. هذه الطريقة سوف تساعد في تقليل الوزن، وسوف تساعد أيضا في التخلص من مشكلة الإمساك. ويجب التنويه إلى أنه عندما نتناول هذه البذور يجب شرب كميات كبيرة من الماء، يعني إذا كنت تريد تناول ملعقة من بذور الكتان يجب شرب كوبين ماء على الأقل مع هذه الملعقة. لا تسبب بذور الكتان أي أعراض جانبية عند استخدامها بطريقة صحيحة، كما تم ذكره شرب الكثير من الماء، لأن ذلك ممكن أن يؤدي إلى الإصابة بالإمساك. وأنا أقصد إذا تم تناول هذه البذور بدون شرب ماء، ذلك سوف يؤدي إلى الإصابة بالإمساك. لا ينصح باستخدام بذور الكتان لدى الأشخاص الذين يعانون من تضيق في المري أو القناة الهضمية، أو الذين يعانون من أمراض التهابية حادة في الأمعاء. ومن الجدير بالذكر أيضا الانتباه إلى أن بذور الكتان قد تبطئ سرعة امتصاص بعض الأدوية إذا تم تناولها في نفس الوقت. أتمنى أن تكون هذه المعلومات مفيدة، ويرجى مشاركتها مع الأصدقاء لتعم الفائدة على الجميع.